السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نهضر لكم على كيفاش تلقاو نيتشات واعرين في موقع ريد بابل اللي كيجيبوا السيلز واللي ممكن تحققوا بهم مبيعات كثيره في وقت قصير. ديجا كنت درت فيديو على الارباح ديالي في موقع ريد بابل، الطريقه اللي خدمت بها باش كنجيب هاد الريزالتس، وانا متاكد الا طبقتوا نفس الميثود راه غادي غديروا مبيعات زوينين ان شاء الله. قبل ما نبدا الفيديو بغيت نشكر كاع الدراري اللي سيبورطاو هاد الفيديو. 124 واحد داروا لايك والسبسكرايبرز غادي كيتزادوا، شكرا بزاف. وكنبغي نوعدكم باللي قريب غادي ندير فيديوهات بزاف على بريتش اون دوموند، خصوصا موقع ريد بابل، ايتسي وميرش باي امازون، موقع تي بابليك حتى هو. غادي نوريكم كيفاش تلقاو نيتشات، كيفاش تخدموا تبنيو بيزنس ليغال اللي غادي يبقى يدخل لكم الفلوس. واخا ما تبقاوش نتوما خدامين، غيبقى هذا البيزنس ان شاء الله ديما خدام لكم. هادشي اللي كاين. نحاول ما نطولش بزاف في الفيديو، نوريكم طريقه سهله بزاف باش تلقاو نيتشات في موقع ريد بابل. الطريقه هي كتالي: كتمشي لموقع ريد بابل، كتجي السيرش. هنايا ديجا عطيناكم تريندين سيرشز، هادو هما اكثر جمل كيقلبوا عليهم الناس في موقع ريد بابل. مثلا هنايا اوليفيا رودريغو، ايجل فان كاراتي، بوزي امبوزي دوين ناتشينغ. هاد امبوزي دوين ناتشينغ مثلا غندخلوا ليها، غادي تلقاو ديجا فيها 10000 ريزالتس، يعني ما غاديش تقدروا كومبيتيو حنا على هاد النيتش. غادي نحاولوا يا اما غادي ناخذوا نفس الجمله ولا نفس النيتش ونخرجوا منه افكار جديده، ولا غادي نمشيو نقلبوا على نيتش اللي يكون باقي خاوي. دونك كما كتشوفوا هنايا بزاف الناس كيبيعوا ستيكرز هما خدامين مزيان في ريد بابل. اجي نشوفوا شنو اللي كيتباع بزاف في هذه الجمله. الديزاين نقدروا من هنا ناخذوا فكره على حتى الا بغينا ندخلوا في هذا النيتش نعرفوا شنو هما لي كولور اللي كيتباعوا، وباش نحاولوا نديروا شي حاجه كتكون كتباع، نقربوا للماكسيموم لهداك الشيء اللي باغي الكاستمر في الاخر، حيت في الاخر الكاستمر هو اللي كيحكم. الو بحال هنا كتشوفوا بيزيدو ناتينغ، هذا زاد فيه هاد الاليستريشن، هذا حتى هو. هذه دارت هودي، ولكن اللي كيتباع بزاف هما ستيكرز. كيف ما كتشوفوا هاد الستيكر سامبل كتباع $56، تقدروا ديروا حتى نتوما ستيكرز اخرين. المهم هذه هي الطريقه الاولى، ولكن هذه كيف ما كتشوفوا 10000 ريزالتس راه بزاف، وما غاديش نقدروا نكومبيتيو حيت الترند ديجا ساتورا. غادي نحاولوا نلقاو شي حاجه تكون باقا جديده، باقا يلا الموجه يلا بدات باش نركبوا عليها في البدايه ديالها ونسيرفيو معها. حاجه اخرى بغيت نهضر عليها هي الدراري اللي كيسباميو في موقع ريد بابل، اللي كيشدوا مثلا هاد الجمله ويديروا عليها ديزاين وكيمشيو للتاكس وكيبقاو يعاودوا فيها يريبيتيو نفس التاكس بزاف ديال المرات باش يترانكاو وكيجيبوا السيلز، ولكن في الاخر انا متاكد غادي يسدوا لهم لي كونت حيت هادشي مخالف السياسات ديال موقع ريد بابل. وديجا نايض صداع بزاف على هادشي. بزاف ديال اليوتيوبرز اللي كيديروا فيديوهات على بريتش اون دوموند هضروا على هذا الموضوع، ومحدو دار البوز. راه قريب بزاف ريد بابل غادي يسد لهم لي كونت ديالهم. الا كنتي حتى انت واحد منهم كنصحك تمشي تبدل لي طاكس ديالك. الا عندك كوبي رايت حيديه الا بغيتي تخدم طول في هذا البيزنس، حيت بيان سور الا سدوك الكونت راه تقريبا شبه مستحيل دير كونت اخر. ومن الاحسن وغتقدر تكون خدمتي على هذا الكونت شهوره بزاف وفي الاخر غادي تسد لك على والو. ما غاديش هذيك الفلوس اللي دخلتي ما تستاهلش تضيع على قبلها كونت. دونك من الاحسن الواحد يخدم نقي من الاول وباش يبقى هذا البيزنس خدام، ونخليو نقي الناس اخرين حتى هما يترزقوا من الله. دونك هذا ماشي هو الموضوع ديالنا، غير هذه اطلاله خفيفه بغيت نقولها. نكملوا. اليوم بغيت نهضر على كيفاش تلقى نيتش واعر في موقع ريد بابل. غادي كتجي السيرش هنايا كتكتب اي كلمه، مثلا نديرو مثلا today. شي مثلا كتكتب غير الا كتبدا تكتب الحروف الاولى كيطلعوا لك جمل اللي عليهم السيرش بزاف واللي ديجا تريندين،
هنا today is another free start. تامي لا سوردا توم هولاند امبريلا. شوفوا هاد الجملة today is another free start حتى هي شويه ساتوري 1500. حنا غادي نبقاو نديرو نفس العمليه حتى نلقاو شي حاجه اللي تكون قل من 500 ربع فيها المهم قل من 500 تكون شويه مويه، ولكن تقدروا تبقاو تقلبوا حتى تلقاو شي حاجه باقا خاويه فيها 20 ولا 30 ديزاين وندخلوا في داك الترند ونكونوا حنا من الاولين. وعلاش اللي ما نساتوريوش حنا وناخذوا بيك بارت من الحلوى. دونك نكملوا ونقلبوا عاوتاني. هنا درنا توداي. دابا نكتبوا شي جمله اخرى اي دونت نو. نكتبوا مثلا I met your mother. I met your mother. no نديرو just a girl will love boxing. just a girl will love Jesus. remember who you wanted to be. نقدروا نشوفوا هاد الجمل كاملين نجربهم وحده بوحده. وهذه remember who you want to be. بحال دابا هنايا هذه هاي فيها قل من 500 فيها 136 ريزالتس. وما تنساوش 136 ريزالتس راه فيها بيلوز فيها فيس ماسكس فيها ستيكرز، يعني يقدر يكونوا غير شي 20 ولا 10 ديال الناس اللي خدامين على هذا النيت، ونقدروا حنا نجامبيو في هذا النيت بديزاينات حسن افكار جديده ونبيعوا حسن منهم. اظن هذا باقي خاوي، وهذا اللي في 136 يقدر يكبر تكون الموجه ديالو كبيره ويولي بحال هذاك النيتش اللي وريتكم في الاول اللي فيه 10000 ديزاين واللي صعيب واحد جديد يقدر يدخل ليه. دونك هنايا حنا لقينا نيت زوين. remember who you wanted to be. شوفوا البيست سيلينغ هذا هو البيست سيلينغ. ها كاين حاطينه في الفون كيس. هذا باقي جديد بزاف نقدروا ندخلوا فيه. انا شفت هذا الفيديو كانت باقا هنا 136 ريزالت. كننصحك تدخل لهذا النيت وندوزو صافي. خديتي جمله حاول تحطها في النوت ولا في شي حاجه وسير قلب على جمله اخرى، جمع 10 ولا 20 فكره وخدم عليهم كل نهار بحال هكا، وانا متاكد بلي غادي تجيب السيلز ديالك في وقت قصير. كيف ما كتعرفوا بزاف ديال الدراري كيبداو في الريد بابل ما كيكملوش حيت ما كيجيبوش السيلز ولا ما صافي كيقولوا هادشي راه ما خدامش ولا انا ما كنعرفش. لا، ملي تدخل لهاد الدومين حاول تنسى الفلوس في الاول وركز غير على الديزاينات. قد ما قدرتي تحط ديزاينات بكاليتي زوينه وكوانتيتي حط، ونسى المانح واحد 2 موا ولا 3 موا ديك الساعه ان شاء الله راه ما يكون الخير. اما ماشي تخدم تحط مثلا كاين اللي كيحط غير 10 ديزاينات وكيقول لك هادشي ما خدامش وحنا ما بعناش. المهم نكملوا نرجعوا على دوك الجمل الاخرين. just a girl love boxing 819 ريزالت. نشوف الاخرى حتى هي just a girl love Jesus. هذا عنده علاقه بالدين وداك الشيء، دونك من الاحسن نتجنبوه. اي دونت كير الا بغيتي تخدم فيه مسؤوليتك هذيك. نكملوا دوزو الجمله اخرى مثلا نديرو. المهم من هاد الفيديوهات اللي كندير انا ما كنكون لا مبريباري لا والو، كندير معكم داكشي سبونطاني ديريكت. والجمل حتى هما راه غير دابا عمرني فكرت فيهم، غير كنكتب على الله. نقدر نكتب girl نكتبو مامي is my valentine. خدموا على الفالنتاينز داي حتى هو راه قريب بزاف، وهذا هو الوقت باش تبداو خدامين عليه. مامي is my valentine هذا شويه ساتوري. نقدروا نشوفوا هنا من هنا نجيبوا افكار اخرين. quarantine valentine's day valentine's day covid. تبقاو تقلبوا هنايا بحال. المهم هذه هي لا ميثود باش تبقاو تقلبوا حتى تلقاو النيتش ديالكم، حتى تلقاو شي نيتش اللي خاوي. اوكي حنا لقينا واحد no more contacting please thanks appreciate. ها هو هذا فيه 64 ريزالت. هذا نقدر ندخل فيه انا دابا ونحط انا واحد 10 ديال الديزاينز ولا يكونوا بكاليتي واعره ونبدا انا ننافس كاع هادو. هذا ديزاين ساهل باش تخدموا.
كتخد بفوتوشوب ساهل بزاف، تقدروا تدخلوا فيه حتى هو. المهم ما نطولش بزاف في الفيديو، الفكره راكم خديتوها، عرفتوا كيفاش كيلقى بنادم نيتشات اللي خدامين في موقع ريدبابل بسهوله. غنعاود ننصحكم عاوتاني ما ديروش كوبي كولي لهاد الديزاين، ما تكونش كوبي كات، حاول تخدم شويه، هذا راه بيزنس ما فيها باس الا ضيعتي شويه ديال الوقت وكريتي شي حاجه اونيك، وانا متاكد الاونيك هي اللي غادي تتبع احسن. ما ديرش حاجه مختلفه بزاف، بقى ديما قريب البيست سيلينغ برودكت، حيت محدو بيست سيلينغ دونك راه بنادم عاجبو هاد الستيل ديالو، يا اما اللاي اوت يا اما الكولرز يا اما الفونت. حاول تبقى قريب ليه ولكن ما يكونش بيكسل باي بيكسل. والدراري اللي كيمشيو كيديروا سكرين من هنا وكيمشيو يديروا الستريتور ويشفروا الديزاين ويعاودوا ابلوديه، حتى هما غيتسد ليهم لي كونت. دونك مره اخرى كنصحكم كاملين تخدموا ليغال وبدلوا ديك المايند سيت ديال ضرب هرب، هذيك المايند سيت اللي كانت في المغرب ديال ريسكين و ايباي. راكم شفتوا الدراري كيفاش خسروا الدومينات، باقي هاد الدومين خدامين فيه الناس كياكلوا منه طرف ديال الخبز نقي بالرجوله، ما تخسروش بركه من داك التخربيق. اللي بغى يخدم مزيان ولا يمشي يجلس. هادشي اللي كاين. نتمنى الفيديو يكون فادكم، باقيين فيديوهات واعرين جايين اللي غادي يعلموكم كيفاش تجيبوا السيلز في اي بلاتفورم اخرى من غير ريدبابل. نقدر ندير فيديو، ما عرفتش واش بنادم مهتم ولا لا، نقدر ندير فيديو على ايتسي كيفاش تكري كونت حتى كيفاش تجيب السيلز، كيفاش تلينكي مع فولفيلمنت والبرانشين كومبانيز، وشنو هي احسن برانش كومباني اللي كنخدم معاها، وكاع هادشي نقدر نديرو في فيديو واحد طويل نشرح لكم كلشي كيفاش ديروا الاس اي او وكاع داكشي. اللي كنتم مهتمين خليو لي في كومونتيرات، ما تنساوش ديروا لايك سبسكرايب وبارطاجيو الفيديو الا قدرتوا، ما قدرتوش ماشي مشكل، المهم هو تستافد ودير سبسكرايب باش يوصلك الجديد. تهلاو.